صباح الخير البنات، لاباس عليكم؟ كي بقيتوا شويه؟ نتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير. انا اسماء واسم القناة ديالي cuisine اسماء المشاشتي، يا وجوه الورد يخليكم ليلي. كنبغي نقول لكم عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي. اللي كيشوف la vidéo ديالي اول مرة ما يبخلش عليا بواحد like واشتراك ويبرك على الجرس باش يوصلوا كل جديد ديالي. اول حاجة عندنا ضروري في عيد مولد النبوي كنديروا العصيده. عندي هنا العصيده، نقول لكم الطريقة باش كطيب هاد العصيده هذه. باش طيبتها حماتي كدير فيها الماء، اول حاجة الماء طايب مع المليحه كيغلى مزيان، كتلوح السميده ديال الحرشه، كدير مع راس المعلقة صغيرة ديال المسكه الحرة ونص معلقه صغيرة ديال القرفه ومعلقة صغيرة ديال النافع. كتخلي هاد العصيده طيب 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 مزيان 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 البنات، وعاد كتزيد لها واحد الكويس ديال الحليب. كيف ما شفتوا عندي الورد يابس، غادي نزوق انا هاد العصيده هذه باش كتجي عاطيه المنظر وجماليه اكثر وتفتح الشهية. وكنقول لكم المذاق ديالها راه كيجي رائع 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 رائع. ونزيد ما ذكرت لكمش واحد نص معلقه صغيرة ديال الزبدة كديروها في هاد العصيده هذه. صافي انا كنزوقها هكا بشوية ديال الورد يكون يابس. بالنسبة للتزيين ديروا اي حاجة بغيتو. عندي هنا اللوز اللي مسلوق ومفرك ومقلي ومطحون، كندير هكا اللوز مهرمش من الفوق. وكنولي نقول لكم عيد مبارك سعيد يا الغزالات ديالي، يا المتتبعات ديالي. كنبغي نقول لكم مرحبا والف مرحبا الناس اللي ضموا القناة ديالي والقدام حتى هما، مرحبا بكم والف مرحبا. صافي درنا لها هكا اللوز، نديروا لها هكا اللوز شوية بزايد، وكنديروا لها المشماش اللي قطعته على شكل طولي. وكنبغي نقول لكم اشتركوا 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 معايا البنات. انا الحلم ديالي الوحيد هي نوصل ل100,000 كا. اشتركوا اشتركوا البنات معايا وتفاعلوا معايا في القناة ديالي، راه كاين الجديد ان شاء الله يا ربي. مور هاد la vidéo هذا راني هندير واحد المسابقة غزاله بزاف للغزالات ديالي، الوريضات ديالي يستاهلوا، علاش لا حتى هما يستاهلوا les cadeaux. راه مسابقة زوينة هذه تكون ان شاء الله. ان شاء الله مور هاد la vidéo هذا هادي نحطها. صافي كنزوق هكا بالمشماش اللي قطعته، ومن بعد ما قطعت داك المشماش وزوقت داك العصيده، شوفوا كي كتجي في الطبيله، كتجي هماويه، كتجي غزاله. الفطور ديالنا هو هذا دوازاتيه غزال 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 بزاف، والمذاق ديالو رائع. صافي هذا هو الفطور ديالنا ديال الصباح العيد. وكنولي نقول لكم مبروك عيدكم وبصحتكم وراحتكم. هنا حماتي هادي طيب من الدجاج مقلي. عندي هنا بصله وحده ونص ليمونه مصيره ودرس كبير ديال الثومه. دارت كتقبض داك المكونات هادوك وكطحنهم. راه شنقول لكم كيجي واحد الدجاج بنين يا البنات، ما تبعوش اي منه، غزال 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 باش يتكون فيه. كدير هنا الخرقوم، الخرقوم بزايد، كدير الابزار، وقات اللي كدير حتى هو سكينجبير كديرو بزايد. وكدير الملحة. صافي كتخلط هادشي كامل، هيا كتشوفوا كتخلطو وكتبقى تدهن به الدجاج. بالنسبة للدجاج راه ما كدير فيه لا قزبور لا معدنوس لا حتى حاجة. قالت لي لا، بغيت انا ندير واحد الربيطه القزبر ومعدنوس، كديرها وكتخليه يغلى هكا شوية وكتحيدها. قالت لي ما كديروش باش داك الدغميره كاع ما كتكحل، راه الدغميره ديالو كتجي مذهبه، كتجي كتحمق يا البنات. صافي دابا غادي تشرمل هاد الدجاج كامل بداك البصيله وداك الشيء اللي طحنات. ونتمنى يكون la vidéo واضح. دابا غادي تعمر هذيك اللي دارت فيها العطريه وداك الشيء، غادي تعمرها بالماء وغادي تخويها على الدجاج هكا في الجنب، وغتولي دير عاوتاني تعمر قدو ديال الماء، راه هي صغيرة ماشي كبير بزاف، وهادي تولي عاوتاني تخوي عليها الدجاج. غتخلي هاد الدجاج هذا حتى يطيب. الدجاج اللي دارت له هو هذا، راه كافي، قالت لي حيت الدجاج كيطلق الماء ديالو. غادي تخليه يطيب مزيان بطبيعة الحال، غطيوه. من بعد ما طاب الدجاج ها هي خالتي ها هي كتحيدو وكديرو في الطبسيل اللي غادي يدخل الفران. حنا الدجاج ما كنقليوهش ولكن كندخلوه الفران باش كيتحمر، كتولي دهنوه هكا بشوية الزبدة ومليحه وكتدخلو الفران يتحمر. دابا راه دارت البصله هنا، قالت لي كل كيلو د البصله، كل دجاجه فيها كيلو د البصله، يعني 3 كيلو ديال البصله. ها هي الدغميره ديالنا وجدات. ضروري الدغميره ساعة ساعة تحراك باش ما تلصق لكمش، ساعة ساعة تحراك باش ما تلصق لكمش. ها هي واقفة في الزويته، الدغميره مذهبه غزاله غزاله. جربوا هاد الطريقة ديال حماتي راها كتجي رائعة. هذا الدجاج الفاسي طير لي نعاسي. دابا الدجاج ها هو طاب، ها هو تحمر، راهي في الفران ما مقلي ما حتى حاجة. غادي دير عليه الدغميره من الفوق. هي كدير عليه هكا الدغميره من الفوق، غادي دير عليه شوية ديال البيض مسلوق وشوية ديال اللوز، وبغيتو ديروا فيه الليمون حامض مصير مقطع ديروه. ها هو الدجاج ديالي وجد. من بعد ما تغدينا وسالينا جلسنا شربنا كويس ديال القهوة في الخاطر. هاد الدوازاتي هذا راه رائع، غزال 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 بزاف. ما صوباتوش حماتي بيديها، صوباتو لها واحد الحلاويه، عندها شكيلات رائعين بزاف. انا براسي درت commande عليه، ولذيذ المذاق ديالو بنين كيف الشكل كيف المذاق. هانتوما كتشوفوه راه شاكر راسو بيديه. كنقول لكم سالت الفيديو ديالي هنا، كنقول لكم صحتكم وراحتكم، ونتمنى يا ربي ديروا لي like واشتراك، تبركوا على الزر الاحمر باش يوصلكم كل جديد ديال البنات. كنقول لكم bye bye.